في هذا السؤال قال لك واش يمكن لي نستخدم المنبه الصوتي خارج التجمعات السكنية في جميع الحالات؟ واش نعم الجواب واحد، لا الجواب زوج، في الحالات الخطيرة فقط. نعم الجواب ثلاثة، لا الجواب أربعة. هنايا قال لك السؤال واش يمكن لي نستعمل المنبه الصوتي راه خارج التجمعات السكنية، ماشي داخل التجمعات السكنية. بزاف غيصحاب لهم السؤال تيقول يعني القصد ديالو داخل التجمعات السكنيه، لا خارج التجمعات السكنيه. خاصكم تقراو السؤال مزيان. راه الا قال لكم خارج التجمعات السكنية راه المنبه الصوتي مسموح في جميع الحالات، مسموح في جميع الحالات واخا ما كاين شي خطوره. هنا قال لك واش يمكن لي نستعمل المنبه الصوتي خارج التجمعات السكنية في جميع الحالات؟ نعم ممكن، يمكن ليا نعم في جميع الحالات. واش في الحالات الخطيرة فقط؟ لا، ماشي حتى تكون شي حاله خطيرة عاد نستعملوا المنبه الصوتي خارج التجمعات السكنيه، لا في جميع الحالات في داخل التجمعات السكنية واه حتى تكون شي حاله خطيرة. اما هنايا قال لك واش نستعمل، يمكن لي نستعمل المنبه الصوتي في جميع الحالات؟ نعم، في الحالات الخطيرة فقط لا. الجواب الصحيح واحد وأربعة.